الآن بدينا شغل على أرضية الدهوج، على الصدى بإذن الله. طبعا بدينا نشوف نغسل ونحط الكيميكال ونصنفر. عندي الرام ما شاء الله، شوفوا كيف من تحت، شفتوها كيف أمس، ما شاء الله تبارك الله. شوف من تحت ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا كيف. ما شاء الله تبارك الله. أهم شيء